صغير عنده تيقول لك هاد الدري هذا خصك تمشي للفرماسي تشري له الدواء وانت ما عندكش كتخدم بالا وبنت هاد الدري على افطر والجبل كتولي عنده تيقول لك سير ونغوت الجدرميه ها هو خلعك كدير مع هاد السيد يلاه اش بقى اش يبقى يبان لك فيه تيبقى يبان لك فيه حيد له راسو وسير معاك عليه بالحبس صافي هادشي اللي يبقى يبان لك فيه ولدك تيموت قدامك وما تديلو ولدك تيقول لك هذا سير شري له الدواء وانت ما عندكش معسك مره اذا مشي يبان لك فيه اما تضربو ولا تمشي تدي ديال الناس هادشي اللي كاينه. خيط لك يدك. هذه حالة أخرى لعامل شاب عامل خدام قال له ما بحالو بطبيعة الحال اليد ديالو مفروغة وعامرة بالميكروبات بسبب طبيعة العمل ديالو. طبيعة الحال الطبيب باقي كيتسنى باش يجي ويخيط له الضربة أكثر من ساعة ونصف أو 2 ساعات هو كيتسنى. طيب عاود في حالة ديال شاب ضرب زين اتصال كبير فوقاش نهار الجمعة على 5 د العشية ضربوه بواسطة سكين سلاح الأبيض. طبيعة الحال بقى في المستشفى من الساعة 5 حتى الساعة 8 مساء. ولدي هذا ما كاين المافيا تاعتنا هنا بالقصر ما بقى ولا بوليس ولا هادي ولا هادي ما كاين لا حكم لا والو. قد تمشي البوليس ما كاينش اللي يدير الحق قد تمشي الطبيب ما كاين اللي تيبر الرضيف قد تبغي تخلص فلوسك ما كاينش اللي تيبر الرضيف. هادو راه المسلمين ما بقاش يعيش حتى محمد هذا الدري هو وهذا هو الشاب ضحية بطبيعة الحال ولا قوة ولا هنايا ما قدروا شيء دابا راه ما صار ولا كاس انا باقي عاد تشوف ولدي في الدومات من الذنب عاد في الاخر قال لك طلع للعرايش علاش ما يخيطونيش هنايا من نهار الجمعة. دابا حنا جينا باش ندوزو ونشوفوا ونرسلوا كيفاش بقى ما كاينش اللي يستقبلك. ها راه طالع للسطوحة هذه مشيت تغدى هذه نهار طالع للسطوحة هذه مخبيك هذه مخبيك واش هذا طبيب هذا هو قبل العرايش شوف انت نصبح انا بغيت نصوصكم غير وصلوا هو